السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في تتمة درس المتتاليات. وفي هذا الجزء الثاني غنشوفوا إن شاء الله متتالية هندسية، يعني الخاصيات اللي متعلقين بالمتتالية الهندسية وكيفية التعامل مع تمارين متتالية هندسية. إذا أول حاجة غنبداو خاصية خاصية ديال المتتالية هندسية. نقول أن المتتالية ان هندسية إذا وفقت إذا كانت امتى غنقولوا أن متتالية هندسية؟ إلا عندنا هاد القضية هادي ياك يو ان زائد واحد على يو ان، خصنا نلقاو فيها عدد ياك الخارج ديال هاد التعبير. خصنا نلقاو واحد العدد اللي كنسميوه كي اولا الرمز ديالو كي، بحيث ان كي غنكتبو بلا مغاير يسمى أساس المتتالية. اوكي، اذا هذه هي الخاصيه الاولى اللي متعلقه بمتتاليه هندسيه. متى نقول ان متتاليه هندسيه؟ الى حسبنا هذا التعبير هذا يو ان زائد واحد على يو ان ولقينا واحد العدد، ماشي نلقاو شي حاجه اخرى، خصنا نلقاو عدد مثلا جوج، 4، 6، 8، 1 على 10، المهم عدد. نلقاو في هذا التعبير عدد، اي ان الى شفتي شي سؤال فيه بين ان متتاليه هندسيه، شنو غدير؟ غتمشي مباشره تحسب لي هذا التعبير. اوكي، يو ان زائد واحد على يو ان، حسب لي هذا التعبير. الا عطاك عدد راه فعلا متتاليه هندسيه. الا عطاك عدد وحده يو ان مثلا بدلاله يو ان، يعني متتاليه غير هندسيه. الشرط هو يكون هذا الخارج يساوي عدد، وهذا العدد راه كيتسمى اساس المتتاليه. اوكي، اذا هذه هي الخاصيه الاولى. غنمشيو دابا للحد العام ديال متتاليه هندسيه. الحد العام اذا خصنا نعقلوا ايضا على هذا الحد العام ديال المتتاليه الهندسيه. وراه كاين الحد العام ديال المتتاليه الحسابيه. كل نوع ديال المتتاليات عنده الحد العام الخاص به. اذا الحد العام الخاص بالمتتاليه الهندسيه كتكتب على هذا الشكل: اي ان يساوي الحد الاول اللي كنرمزوا ليه اي بي. اوكي، هذا كيتسمى الحد الاول، مثلا اي صفر ولا اي جوج ولا اي واحد على حسب التمرين، وكنضربو في الاساس اللي هو كي. اوكي، واش متفقين؟ كنديرو اي ان تساوي اي بي اللي هو الحد الاول مضروب في الاساس اللي هو كي، وكنديرو الاس. هذا الاساس كنديرو ان اس ان ناقص بي، يعني ان ناقص بي. هاد العدد ان ناقص هاد العدد بي كنديرو في الاس. اذا هذه هي خاصيه الحد العام. هكا باش كيتكتب الحد العام وخصنا نعقلوا عليه. هذا الحد العام راه كيتستعمل مثلا في السؤال اللي كيطلبوا منك احسب ولا حدد المتتالي ان ولا في ان بدلاله ان، يعني ضروري خصك تستعمل الحد العام. دابا غنشوفوا مجموع متتاليه هندسيه. مجموع متتاليه هندسيه. مثلا عندي هذا المجموع هذا وبغيت نحسبه باستعمال، بحيث ان يو ان هندسي ياك عندي يو بي زائد يو بي زائد واحد زائد يو بي زائد جوج زائد الى يو ان. بغيت نحسب هذا المجموع ياك،
هذا المجموع باستعمال مجموع متتالية هندسية يساوي الحد الأول اللي هو اي بي، غنكتب كاع بلون مغاير باش يكون واضح. اي بي اللي هو الحد الأول هو هذا. اوكي، كناخدو هاد العدد كنحطوه هو الأول، عاد كنضربو، كنديرو الضرب وكنديرو واحد الكسر. اوكي، كنديرو الحد الاول وكنديرو الضرب وكنديرو الكسر. كنكتب واحد ناقص الاساس اللي هو كي على واحد ناقص الاساس. باش مفهومه الطريقه؟ الحد الاول في واحد ناقص الاساس على واحد ناقص الاساس. اذا هاد الاساس اللي كاين الفوق كندير الاس، كندير في الاس ديالو كندير ان، كنبدا بهاد العدد اللي هو ان ناقص بي، ناقص بي زائد واحد. هاد التعبير هذا كنديرو في الاس ديال هاد الاساس. هاد الاساس اللي كاين لتحت ما كنديروش الاس. اذا هذه هي خاصيه مجموع متتاليه هندسيه، خصنا نعقلوا عليه مزيان. اذا غنمشيو دابا للتمرين تطبيقي باش نفهموا كيفاش نتعاملوا مع التمارين المتتاليه الهندسيه. اذا تطبيق نعتبر UN متتالية هندسية معرفة بما يلي: لكل N من N لدينا UN تساوي 3 في جوج على 3 أس N، 3 في جوج على 3 أس N. إذا هذا هو التعبير ديال UN. ياك السؤال الأول هو بين أن المتتالية UN هندسية محددا أساسها وحدها الأول. ياك وحدها الأول. إذا هذا هو السؤال اللي مطلوب منا في هذا التمرين هذا. غنجاوبو مباشرة. أشنو عندنا في السؤال؟ عطاونا في السؤال بين أن متتالية هندسية. ملي كنسمع بين أن متتالية هندسية مباشرة غنجي للورقة ديال التحرير غنكتب هاد الخاصية هادي اللي كتبناها قبل. ياك UN زائد واحد على UN. مباشرة ملي كنسمع هندسية كنجي للورقة ديال التحرير كنكتب UN زائد واحد على UN، وكل حاجة كنعوضها بالتعبير ديالها. UN زائد واحد شحال كتساوي؟ غنحسبها عاوتاني في الوسخ. اوكي، غنحسب UN زائد واحد وغنحطها بلاصة UN زائد واحد، يعني داك التعبير اللي لقيت. إذا UN زائد واحد عندي UN تساوي 3 في جوج على 3 لكل أس N. يعني أي حاجة حطيتها بلاصة هاد N خصني نحطها بلاصة هاد N أيضا. أوكي، مثلا حطيت بلاصة هاد N صفر، خصني نحط بلاصة هاد N صفر. حطيت بلاصة هاد N زائد واحد، خصني نحط بلاصة هاد N زائد واحد. أوكي، هادشي اللي درنا هنا. بحال إلا حطينا بلاصة N زائد واحد، يعني خصني نكتب أيضا في هاد الأس N زائد واحد. إذا كتساوي 3 جوج على 3 أس N زائد واحد. واش مفهومة القضية؟ شنو درت؟ إذا غنقاد الحساب تساوي 3. اش كتعني؟ 2 على 3 أس N زائد واحد كتعني 2 على 3 في 2 على 3 أس N. بحال هادي غير درت تفكيك. ياك بحال ضرب قوى، هادي أس واحد وهادي أس N، يعني إلا جمعنا الأس كيولي الأس زائد الأس اللي هو N زائد واحد. هادي أس واحد وهادي أس N.
داكشي علاش درنا ان زائد واحد في الاس، يعني خاصية القوى. اذا غنكتب بلاصه يو ان زائد واحد غنكتب هاد التعبير، بلاصه يو ان راه عندنا في المعطيات غنكتب بلاصتو هاد التعبير. اذا غنمسح غنجاوبو مباشرة. شنو قلنا في بلاصة يو ان زائد واحد؟ شنو غنحط 3 في جوج على 3 في جوج على 3 أس ان. اوكي، بلاصة يو ان راه عندنا يو ان راه تساوي هاد التعبير، غنحط بلاصتها هاد التعبير جوج على 3 أس ان. اذا عندي الضرب، ياك عندي الضرب، اذا راه يمكن لي نختزل جوج على 3 أس ان في المقام وجوج على 3 أس ان في البسط، يعني يمكن لي نختزلهم. شنو غيبقى ليا؟ غيبقى لي هاد التعبير 3 في جوج على 3 على 3. اذا غنختزل بهاد 3 ايضا، غيبقى ليا العدد الاخير اللي غنكتبو بلون مغير اللي هو جوج على 3. اذا ملي حسبت هاد التعبير لقيت عدد مباشرة غنكتب في الاجابة ديالي فعلا ان المتتالية هندسية. اذا يو ان هندسية اساسها جوج على 3، يعني داك العدد اللي لقينا في الاخر، ياك هاد العدد اللي كنلقاو في الاخر كيتسمى هو الاساس حسب الخاصيه. اذا هذه هي طريقه الاجابه، وغنحسبوا الحد الاول. غنمسح السبوره حيت ما عنديش البلاصه، وغنحسب الحد الاول. الحد الاول اللي هو اي صفر، غنحسب اي صفر. علاش درت صفر ما درتش واحده ولا جوجه ولا ثلاثه؟ حيت عندي لكل ان ينتمي الى ان. الى عندي ان نجمه كندير اي واحد، الى عندي ان بلا نجمه كنبدا من صفر. اوكي، هذه هي الطريقه ديال الحد الاول. كنعتمدوا على المعطيات. هاد ان اللي عطاونا، الى عطاك ان بلا نجمه كتبدا من اي لصفر، يعني كتحسب اي لصفر. الى عطاك ان نجمه كتحسب اي لواحد. هاد جوج اللي كاينين. اذا غنحسب اي لصفر، يعني حطيت بلاصه هاد ان صفر غنحط بلاصه هاد ان صفر حتى هو، يعني 3 في جوج على 3 أس صفر يساوي 3 في واحد. علاش؟ حيت اي عدد والصفر يساوي واحد. جوج على 3 والصفر يساوي واحد. اذا الحد الاول يساوي 3. هادشي اللي لقينا في الجواب الصحيح. اذا غنمسح وغنمشيو للتمرين الثاني. اذا التمرين الثاني غنكتب التمرين نفس الطريقة كنستعملها في جميع التمارين. اذا عندي يو ان متتالية معرفة بما يلي. غنكتب مباشرة المعطيات اللي عندي. يو ان زائد واحد تساوي 3 في يو ان. يو ان زائد واحد تساوي 3 في يو ان. اوكي، بحيث ان يو لصفر تساوي جوج، يو لصفر تساوي 2. السؤال الاول اولا لكل ان، دائما هذه راه مهمه جدا كتساعدنا على حساب الحد الاول. كنعرفوا الى عندنا ان نجمه كنبداو من واحد، الى عندنا ان عاديه بحال هكا كنبداو من صفر. اذا السؤال الاول بين ان المتتاليه يو ان هندسيه محددا اساسها. اذا غنجاوبوا سؤال بسؤال باش تكون عندي البلاصه في السبوره. اذا اول حاجه غنبين ان هذه المتتاليه هندسيه. اشنو غندير؟ نفس القضيه ملي كنشوف السؤال ملي كتبان لي هندسيه اوتوماتيكمون غندير يو ان زائد واحد على يو ان، يعني خصني نحسب هذا التعبير. الى عطاني عدد راه فعلا متتاليه هندسيه،
الا عطاني شي حاجه اخرى راه متتاليه غير هندسيه. اذا كل حاجه غنعوضها التعبير الخاص بها. اي ان زائد واحد راه عندنا في المعطيات شحال كيساوي؟ هو اللي كيساوي 3 في اي ان. هاي هاد اي ان ما عطاوناش التعبير ديالو في المعطيات، غنكتبو كما هو نيت. اذا تساوي عندي الضرب غنختزل اشنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا 3. اذا ملي لقيت في هاد التعبير عدد مباشره غنكتب اي ان متتاليه هندسيه اساسها 3. دائما هذا الرقم اللي كنلقاو هنا هو اللي كيتسمى الاساس. اوكي، هذه هي طريقه الاجابه على السؤال الاول. غنمشيو للسؤال الثاني. غنمسح السبوره. السؤال الثاني. ثانيا اكتب اي ان بدلاله ان. عطاونا في السؤال اكتب اي ان بدلاله ان. ايوا سمعني مزيان، ملي كيبان لك هذا السؤال بدلاله ان اشنو غتستعمل؟ غتستعمل الحد العام. عقلوا عليها. الى بان لك في السؤال اكتب بدلاله ان غتستعمل الحد العام. غنكتب الحد العام ديال متتاليه هندسيه، راه كتبتها في الخاصيه الاولى اللي هي اي ان يساوي الحد الاول اللي هو اي بي في الاساس. اوكي، الاساس اس، غنكتب له المغير اس ان ناقص بي. هاي ان ناقص بي. اذا اي حاجه غنعوضها بلاصتها. الحد الاول هو اي صفر، اي لي صفر في الاساس. شحال لقينا في الاساس؟ راك جاوبنا عليه في السؤال الاول هو 3. اشنو غندير في الاس؟ عندي ان ناقص صفر يعني ان. ديك الساعات راه كنحسب او لي صفر. او لي صفر راه كنحسبو هنا، غنحسب او لي صفر. اذا عندي او لي صفر يساوي 2، ومنه او لي صفر غنعوضو ب2. هذا كيبقى كما هو ان اس 3 اس ان. اذا هذا هو تعبير بدلالة ان. اوكي، هذه هي الطريقة ديال الإجابة على هذا السؤال هذا. غنمشيو للسؤال الموالي. غنحسب مجموع حساب المجموع اس ان يساوي او لي صفر زائد او لي واحد زائد او لي جوج زائد حتى او لي ان. خصني نحسب هذا المجموع هذا. ملي عندي متتاليه هندسيه يعني غنستعمل المجموع ديال المتتاليه الهندسيه اللي هو اذا كيساوي الحد الاول. هاني كنكتب الحد الاول اللي هو او لي صفر يعني هو هذا، في كندير كسر، كندير واحد ناقص الاساس على واحد ناقص الاساس. واحد ناقص الاساس اللي هو 3 على واحد ناقص الاساس اللي هو نيت 3. اوكي، هاد 3 هادي كندير ان ناقص ان ناقص بي زائد واحد في الاس، يعني بي هو صفر، يعني غندير ان ناقص صفر زائد واحد. غنحيد داك صفر ما عندي ما ندير به، غيبقى ليا زائد واحد. اذا غنقد عاوتاني الحساب. او لي صفر شحال كيساوي؟ هو جوج في واحد ناقص 3 ان زائد واحد. واحد ناقص 3 كتساوي ناقص 2. الا بغيت نقد الحساب اكثر غنختزل ب2، غتبقى ليا ناقص واحد ناقص
3 أس n زائد 1. إذا هذه هي الطريقة ديال الإجابة على هذا النوع ديال المجموع اللي متعلق بمتتالية هندسية، ونتمنى تفهموا هاد الخاصيات هادو كيفية التعامل مع تمارين المتتالية الهندسية. وفي حلقة قادمة إن شاء الله غنشوفوا برهان بالترجع وكيفية التعامل مع النهايات.